أغرب الأساطير المرعبة حول المرايا. إن للمرايا حقائق أكثر عمقا من مجرد إظهارها صورة لشكل الجسم وتلك الكيلوغرامات الزائدة أو حتى الناقصة، إذ اعتقدت بعض المعتقدات أنها تعكس الأرواح وتستطيع قراءة الغيب والمستقبل، بل تنقل الناظر إليها إلى خفايا العالم السفلي. هكذا تخبرنا الأساطير والحكايات المثيرة. اعتقدت بها بعض الثقافات المنتشرة حول العالم، منها الفراعنة والإغريق والبابليون إلى آخره، ويوجد منها حتى يومنا هذا. وفيما يلي 8 أساطير غامضة ومخيفة حول المرايا. لمتابعة الحلقة ومشاهدة كثير من الفيديوهات المثيرة لدى قناة معلومة فقط قم بالاشتراك مع تنشيط علامة الجرس. أولاً، المرايا تقول الحقيقة. كان يعتقد من قديم الزمن أن المرايا تخزن ما ينعكس عليها للاستخدام بعد ذلك، ويعتقد أن بياض الثلج، وكان هذا هو أصل حكاية مرآة الأميرة الشهيرة الحقيقية، كانت بارونة من بافاريا تزوج والدها بعد أمها عام 1743، وكانت زوجة والدها تفضل بناتها من زوج سابق، وحصلت على المرآة هدية من زوجها الجديد، وكان يشار إلى الهدية باعتبارها مرآة متكلمة، حيث كان يعتقد في بافاريا أن المرآة تقول الحقيقة دائما. وما زالت هذه المرآة في متحف سبيسارت في قلعة اللور ببافاريا. ثانياً، لمحة عن الماضي والمستقبل. استخدمت الساحرات في الماضي من القرن الثالث الميلادي المرايا السحرية، إذ كتبن عليها تنبؤاتهن بالدماء على سطح المرايا، كما استخدمها المنجمون والعرافون الذين كانوا يقرؤون الغيب الماضي والحاضر والمستقبل. ثالثاً، جوهر البشر. ويذكر أن المرايا في الصين تستخدم للتركيز وجذب الطاقة من القمر بشكل خاص، ويذكر أن إمبراطورا صينيا تمكن من الوصول إلى هذا المركز بسبب مرآة سحرية ادعى كين شين هوانغ، وهو من أسس سلالة كين، وكان ذلك في العام 25 قبل ميلاد السيد المسيح، أن مرآته تخبره عن جوهر الأشخاص بمجرد أن ينظرون إليها. رابعاً، قراءة الطالع. توجد العديد من الخرافات بشأن المرايا، منها لو أن مرآة تحطمت ستتجنب لعنة 7 سنوات من سوء الحظ. والرومان كانوا يعتقدون أن الحياة تتجدد بنفسها كل 7 سنوات، وبناء على هذا فإن الروح التي لم تتجدد يتم حبسها في مرآة محطمة بتجميع المرآة المكسورة داخل ورقة أو حقيبة والتخلص منها وإلقائها في النهر، وبالتالي التخلص من الحظ السيء، وكذلك يمكن دفنها أيضا. ويوجد معتقد أنه من سوء الحظ رؤية انعكاس صورتك على المرآة أثناء تحدثك لشخص ما. خامساً، حكايات مرعبة. وكذلك ترتبط المرايا في كثير من الأحيان ببعض أشباح سحرة ومشعوذين محبوسين بها، على سبيل المثال قصص الرعب. ولعل من أشهر هذه القصص قصة ماري الدموية، وهي لعبة مرعبة معروفة منتشرة في الغرب، وهي عبارة عن شخص يذهب للحمام ويغلق بابه ويردد عبارة ماري الدموية 3 مرات، وقتها ستقفز ماري له من المرآة. سادساً، روح الظل. هناك بعض المعتقدات لدى بعض الثقافات القديمة أن روح الظل أو الطبيعة الحقيقية للشخص تنعكس من المرآة، ومن خلال هذا الإطار يتم اكتشاف حقيقة الشياطين ومصاصي الدماء الذين لا تتضح صورهم لأنهم بلا أرواح. سابعاً، تغطية المرايا. كان يتم تغطية المرايا عند وفاة أي شخص وقبل جنازته حتى لا تحتبس روحه في إحداها، وكان ذلك في العصر الفيكتوري. وهذه العادة انتقلت من إنجلترا إلى العديد من دول العالم، منها اسكتلندا وأمريكا والصين والقرم وبومباي في الهند، وما زال اليهود متمسكين بهذه العادة. ثامناً، صنع المرآة. تصنع المرايا اليوم من مسحوق الألومنيوم، ولكن المصريين القدماء استخدموا النحاس المصقول، وهو المعدن المرتبط بحتحور إله الجمال وأدوات التجميل والحب والجنس والخصوبة والسحر. وكانت مرايا قبائل الأزتك تصنع من الزجاج البركاني الذي كانوا يعتقدون أنه مرتبط بتزكتليبوكا الذي يترجم اسمه إلى الزجاج المدخن، وهو إله الليل الذي استخدم المرايا للعبور بين
بين هذا العالم والعالم السفلي. وفي نهاية الحلقة وبهذا نكون قد أنهينا هذه الحلقة عن أغرب الأساطير المرعبة حول المرايا، فهي أساطير، مجرد أساطير. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو ومشاركته مع الأصدقاء لنستمر في عرض المزيد إن شاء الله.